الكافيار 150 درهم. ما تيقتوش؟ ماشي بغيت ندير ال buzz، بغيت نتهلا في ال client ديالي ولا العائلة الثانيه. غير هو بشرط، ما تنسيش partager الفيديو وطاقي صاحبتك في commentaire، راه غادي تشكرك ملي يوصلها هاد التوب. الكافيار بلا شك عرفتوه، la qualité ديالو معروفه، توب زوين شتوي خفيف. solde 50% من 300 درهم ل 150 درهم فقط. ما نجيبش لك اختي 10 ديال الحبات ونبغي بها ال buzz. الكمية اختي راه كاينه، موجودة فيه الكميه، كلشي غادي ياخذ. غير هو اختي بشرط خاصك تسارعي اختي، وما تجينيش من بعد يومين ولا 3 ايام وتقول لي اخويا راه بغيت التوب. راه bien sûr غادي يكون تسالى، خصوص في هاد les promos. شوفي معايا اللوانات كيفاش دايرين. العبار ديالو 2.5 متر على متر ونص. اللوان ما بانوش مزيان غتواصلي معايا، غنصيفط لك التصاور اختي، ومرحبا والف مرحبا، بالصحة والراحه. شوفي معايا هذا ال gris noir، كاينين فيه واحد اللوان اختي راه واعرين، راه ما يمكنش. شوفي لي اختي على الالوان كيفاش دايرين. هذا ال moutarde، moutarde ومرشوش بال orange وبالصفر. شوفي على كراج اختي كيفاش داير. هذا ال bleu roi، واحد ال bleu roi فاتح غادي لل bleu jean. وكاين معنا اختي هذا الموف هذا. شوفي لي اختي الموف كيفاش داير، mauve بال rose، راه فيه واحد الكرناج واحد اللوان، لا لا راه ما يمكنش. شوفي لي ال marron، اللوان اللي داخلين فيه ال marron، داخل فيه ال saumon. شوفي لي اختي الا ما بغيتيش. الثمن نذكركم به 150 درهم، التوصيل في كازا 20 درهم، خارج كازا 40 درهم. العنوان ديالنا حنا كاينين في كازا، الحي الحسني، شارع سيدي عبد الرحمن، حدا كيابي. القياس ديال الثوب 2.5 متر. غادي تبغي 3 متر نشوفوها لك، حتى هي راه كاينه، mais غادي تكون في الايام الاولى، فهمتي؟ يعني بغيتي 3 متر وسارعي اختي، من بعد كاين ما كتبقاش 3 متر، دغيا كيتسالاو. شوفي لي اختي على اللوينات كيفاش دايرين، لون ينسيك في لون. عارف الكاميرا ما غاتعطيش الثوب حقه، ربما الالوان بانوا بدلين، ربما شحال من حاجه. تواصلي معايا في الواتساب، غادي نخلي لكم النمرة ديال السيد على قبل الضغط باش كلشي يستافد. غنخلي لكم النمرة ديال السيد، الدري خدام معايا عبد الاله، غتخليو ليه التصويره ديال الثوب ولا طلبوا منه التصاور، ومرحبا والف مرحبا. حتى هو ما يخسرش لكم، واي حاجة بغيتوها مرحبا. شوفوا معايا الالوانات كيفاش دايرين. كاين هذا حتى هو ال bleu roi، mais مغلوق واحد شويه، داخل فيه واحد الخزي ما كيبانش في الكاميرا، داكشي علاش كنحاول انني نوصف لكم الثوب مزيان. ومرحبا والف مرحبا، وما تنساوش partage، ما غتخسري والو اختي الا درتي commentaire وبارطاجيتي الفيديو، بالعكس غتساندينا ديما تبقاي تشوفي بحال هاد الهوتات. شوفي اختي على لون كيفاش داير، moutarde بال bleu marine. راه انا ما بغيتيش اختي. شوفي معايا هاد الخضرة هذا. وهنا غنكونوا سالينا اللوان، وبالصحه والراحه.